محمد عيان بن فرزندلی پارہ نمبر 29 سورة المدثر آیت نمبر 32 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کلا والقمر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين. سوال نمبر 2 پارہ نمبر 28 سورة الحشر آیت نمبر 18 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على وصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. وما أفاء الله على رسوله منهم منهم فما
رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير. سؤال نمبر 3 para نمبر 26 سورة الأحقاف آية نمبر 21. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر أخا عاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون. فلما رأوا عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم. صدق الله العظيم. ما شاء الله. داو محمد عليان بن فرزندلي